برمجنا من 2008 في الكهرباء الريفية باش توصلنا. هذه مدة تاع 11 عام وحنا نستناو، لا حتى حياة. واليوم كان اللي أنا جزائريين تضرنا حكومتنا وتجي تشوف عين المكان ونضرب بالشمعة. يعطونا l'électricité ورانا خادمين الارض، كل اللي راه مصلح الارض، انا راني مصلح بلادي. سمعت على 26 قطر ما تقتلهاش القدير والحي وما لقيتش باه نعالجها.